عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد واضغط على جيم، وشكرا لكم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم لا لانغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في الحلقة 65 من تطبيق اللغة الفرنسية، أي تطبيق اللغة الفرنسية على أرض الواقع. التكلم باللغة الفرنسية بسهولة. في هذا الدرس سأقدم لكم مجموعة من الطرق لتركيب جمل. سأستعمل أدوات لأركب جمل، أي طريقة رائعة لتركيب جمل. avec, إلى، مع. إذن accent و avec يمكن أن نركب بها جمل. مثلا je vais أذهب à l'école. je vais أذهب، tu vas تذهب، il va يذهب. à l'école. l'école أذهب إلى المدرسة. avec ندى. إذن je vais à l'école avec ندى. avec مع. إلى. أو يمكن أن نقول je vais à la piscine avec ندى أو avec كريم. يعني يمكن أن تغير في الجملة كما تشاء. je vais أذهب à l'école إلى المدرسة، أو à la piscine إلى حمام السباحة. مثلا la piscine حمام السباحة، l'école المدرسة. avec ندى أو avec كريم مع كريم، avec ندى مع ندى. يمكن أن نقول حمام السباحة أو إلى المدرسة. إذن je vais à l'école avec ندى. عيدوا معي نطق الجملة. je vais à l'école avec ندى، أذهب إلى المدرسة مع ندى. الآن سأستعمل accent مع pour. pour أي إلى، لأجل. pour تعني إلى، لأجل. il va à la poste pour envoyer une lettre. elle va à la poste pour envoyer une lettre. elle va تذهب à la poste. يمكن أن نقول il va à l'école، تذهب إلى المدرسة. il va à la piscine، تذهب إلى حمام السباحة أو المسبح. أو il va à la poste، تذهب إلى مكتب البريد. la poste مكتب البريد. pour لي أو لأجل. envoyer ترسل. une lettre رسالة. إذن il va à l'école أو il va à la poste pour envoyer une lettre. أعيدوا معي. il va à la poste pour envoyer une lettre. استعملت avec و pour. الآن سأستعمل entre. دخل إلى. مثلا ma fille entre à l'école maternelle. إذن entre دخلت إلى. ma fille أي بنتي entre دخلت إلى l'école maternelle. وإذا قلنا mon fils أي ابني entre à l'école دخل إلى المدرسة. إذن ma fille بنتي entre دخلت إلى l'école مدرسة، أو المدرسة دخلت إلى المدرسة، أو مدرسة الحضانة maternelle الحضانة. ma fille entre à l'école maternelle، بنتي دخلت إلى مدرسة الحضانة. الآن استعملنا
avec accent وتسمى accent grave وهي تعني غالبا إلى أو من. الآن سأستعمل sans accent مع تعبير آخر. maintenant لديه الآن. maintenant لديه الآن. نقول maintenant أو maintenant أو maintenant. في الشارع يقولون في غالب الأحيان maintenant أو maintenant. عندما نريد أن نقرأها maintenant. maintenant. بدون accent. استعملت accent في الأول والآن أستعمله بدون accent. Mon fils a 2 ans maintenant. لديه هنا تعني لديه. Mon fils a ابني لديه 2 ans سنتين maintenant الآن. Mon fils a 2 ans maintenant. ابني لديه سنتين الآن. Mon fils a 2 ans سنتين 2 ans سنة. إذا 2 ans سنتين. Maintenant الآن. Mon fils a 2 ans maintenant. Mon fils a 2 ans maintenant. الآن سأستعمل ce مع بدون accent. تعني هذا لديه ce. هذا cette. هذه وسي CET تستعمل للأسماء المبدوءة les voyelles أو H الصامتة. إذن ce monument a une renommée mondiale. لا تستغرب ولا تتعجب ولا تخف من الكلمات التي تأتيك غريبة. حاول أن تترجمها. إذن ce هذا الصرح monument الصرح لديه une renommée شهرة مونديال عالمية. monument هذا التراث مثلا monument. ce monument a une renommée mondiale. إذن ce هذا لديه. لديه أو لديها. تعني لديه أو لديها. ce monument a une renommée mondiale. الآن سأستعمل vraiment هو حقا. le bébé a vraiment faim. il pleure. le bébé a vraiment faim. il pleure. le bébé الطفل a vraiment هو حقا faim جائع. il pleut إنه يبكي. il pleut إنه يبكي. le bébé الرضيع a vraiment faim أي هو حقا جائع. أو نقول j'ai faim أنا جائع. إذن le bébé a faim الرضيع جائع أو الطفل جائع. vraiment حقا. il pleure إنه يبكي. il pleure إنه يبكي. إذن vraiment هو حقا. vraiment أو لديه حقا. يمكن أن نقول لديه حقا أو فيه حقا. إذن le bébé a vraiment faim. il pleure. le bébé a vraiment faim. il pleure. a envie mais إذن لديه الرغبة لكن a envie mais لديه الرغبة لكن elle a envie de dormir mais ne veut pas laisser ses invités. elle a envie لديها الرغبة. إذن إلى لديها وإلى إذا استعملنا il لديه إلى لديه إلى لديها envie الرغبة. a envie لديه الرغبة أو لديها الرغبة.
إذن هنا ما دمنا استعملنا آل فتعني لديها الرغبة de dormir في النوم mais لكن ne veut pas لكنها لا تريد ne pas تعني لا وليس ولم veut تريد أو يريد il veut يريد ولكن إذا استعملنا elle veut تعني تريد laisser تترك لكنها لا تريد ترك ses invités ضيوفها mes invités ضيوفي mes invités ضيوفي tes invités ضيوفك ses invités ضيوفها. إذن سأعيد قراءة الجمل. قلنا الحلقة 65 من تطبيق اللغة الفرنسية أي التكلم باللغة الفرنسية بسهولة. استعملنا à accent grave وتسمى préposition وهي من حروف الجر و بدون accent وهي le verbe avoir au présent j'ai tu as il a أو elle a. avec تعني مع. قلنا je vais à l'école avec Nada. Je vais à l'école avec Nada. إذن avec يمكن أن نقول أيضا je vais à l'école avec Karim أو je vais à la piscine je vais au cinéma يعني je vais أذهب. واستعملنا أيضا pour أي إلى لأجل. elle va à la poste pour envoyer une lettre. Elle va à la poste pour envoyer une lettre. قلنا تعني إلى pour تعني لي أو لأجلي pour تعني لي أو لأجلي. إذن il va à la poste pour envoyer une lettre. إذن le verbe aller au présent هو je vais أذهب tu vas تذهب il va يذهب elle va تذهب هي elle va à la poste pour envoyer une lettre. وفي المثال التالي استعملنا entre دخل إلى أو دخلت إلى. إذا قلنا ما في entre à l'école maternelle أي بنتي دخلت إلى entre دخلت إلى. وإذا قلنا mon fils entre à l'école أي ابني دخل إلى المدرسة maternelle تعني الحضانة. وأيضا وضعنا عكس accent وهو بدون accent. وقلنا هنا le verbe avoir au présent j'ai tu as il a mon fils a 2 enfants أو يمكن أن نقول il a 2 ans أو il a 2 enfants. إذن لديه طفلين أو لديه 2 maintenant الآن. إذن mon fils a 2 ans ابني لديه 2 ma fille a 2 ans ابنتي لديها 2 maintenant الآن. ce هذا لديه ce monument a une renommée mondiale. هذا الصرخ أو هذا التمثال a une renommée لديه شهرة عالمية. vraiment هو حقا le bébé a vraiment faim il pleure. Le bébé a vraiment faim il pleure. vraiment faim أو le bébé a faim أي فيه جوع هو جائع. إذن le bébé a vraiment faim il pleure a vraiment هو حقا أو لديه حقا. a envie mais لديه الرغبة لكن il a envie. وهذا التعبير يستعمل كثيرا في اللغة الفرنسية لديها الرغبة. وإذا قلنا il a envie لديه الرغبة il a envie de dormir لديه الرغبة في النوم mais ne veut pas laisser ses invités mais لكن ne veut pas لا يريد
أو لا تريد هنا، لا تريد laisser ترك ses invités. les invités هي الضيوف، المدعوون، الضيوف. إذا مشاهدينا الكرام أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وأقول لكم أن هناك دروس مهمة في المستقبل، يمكنكم متابعة هذه القناة لتشاهدوا هذه الدروس. وأيضا يمكنكم مشاهدينا الكرام أن تشاركوا الفيديوهات مع أصدقائكم وأحبابكم لكي تعم الفائدة. وأيضا يمكنكم مشاهدينا الكرام أن تضغطوا على الروابط أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق لتشاهدوا برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، أو الضغط على إي فعل الفيديو وستجد قوائم برنامج تعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر، أو الضغط على القوائم في آخر الفيديو، الضغط على القوائم في آخر الفيديو. وأخيرا أشكر كل من ساهم في نجاح هذه القناة، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم، وشكرا لكم.